لكم un bon plan avec اسماء، la Casa de Parfum جلال العطوره لعشاق العطور. اكيد كاملين ولينا كنعرفوا ان العطور العربية ولات دابا مطلوبه بزاف، ولات كتنافس الاحسن الماركات العالمية من العطور بالجودة ديالها وبالروائح ديالها القوية والتنوع والتميز، بحال المسك، العود والزيوت العطريه. واليوم جبت لكم un bon plan، جبتكم معايا في واحد الجولة ديال واحد المحل رائع بزاف وزوين بزاف في اوتاوا اللي سميتو بيت العطور. ولعشاق العطور العربية ولعشاق العود والمسك وبجميع أنواعه، المحل هو موجود في أوتاوا وبالضبط في سان لورون. والمحل فيه مجموعة كبيرة من العطور العربية الأصيلة، ماشي l'imitation، ماشي التقليد، بس هي الأصلية بأثمنة جد مناسبة والجودة عالية كما كتشوفوا، لا في l'emballage لا في les couleurs لا في الشكل. وكذلك حتى كاين تصنيف، مثلا كتلقى عطر واحد فيه جميع التصنيفات ديالو والالوان ديالو، وكذلك كتلقى مثلا المسك فيه انواع كامل ديالو بالنكهات كيف مثلا نقولوا كامله، وكذلك العود. والمحل متواجد في سان لورون كيف ما قلت لكم. غنخلي لكم في صندوق الوصف ولا لتحت هنا في اول تعليق في les coordonnées كاملين ديال المحل، بما في ذلك l'adresse وبما في ذلك مواقع التواصل الاجتماعي ديال المحل. علاش؟ لانه راه كيدير la livraison، تقدر تاخذ en ligne، غير تقولوا لهم من طرف اسماء، حنا شفنا الفيديو ديال اسماء وجينا، ولا حنا شفنا الفيديو ديال اسماء وطلبنا، راه عندكم خصم ديال 5% الا قلتوا من طرف اسماء. وكذلك غتدخلوا عنده الصفحات ديالو وتبارطاجيوها وتشاركوها، غادي عندكم خصم اكيد. كيتعاملوا مزيان، الناس في المستوى، وكذلك كاين le choix بزاف، لا بالنسبة للرجال لا بالنسبة للنساء. ما تنساوش تخليو لي تعليق وتبركوا على زر ال like وتشتركوا عندي في الحساب ديالي الا عجبكم هاد les bons plans، باش نزيدكم من les bons plans واحد اخرين. الا عجبكم هاد الفقرة هادي كتبوها لي في التعليق باش نجتهد ونزيد نجيب لكم des bons plans واحد اخرين. وكنتمنى هاد ال bon plan ديال هاد النهار يعجبكم. وبالنسبة للاثمان راه ما غاليينش بزاف صراحه، الاثمنه جد جد مناسبة صراحة بالمقارنة حنا اللي خديناهم من بلاد اخرى ولا من دولة اخرى. الاثمنه جد مناسبه. واش كتسنى يا اختي؟ اسعدي نفسك وتعطري ليا، وانت يا اخي اسعد نفسك وسيروا قصدوا المحل، وان شاء الله تلاقاو في ال bon plan واحد اخر. وكنتمنى نكون جبت لكم plan اللي عجبكم بزاف. السلام عليكم.